السلام عليكم ورحمة الله حبايب قلبي طلاب الصف الأول الثانوي، أهلا بيكم وأول محاضرة من محاضرات معسكر الجولة الأخيرة في مادة التاريخ. النهاردة إن شاء الله هناخد مع بعضينا المحاضرة الأولى في الجولة الأخيرة اللي هنتكلم فيها عن حضارة العراق وكمان حضارة فينيقيا. حضرتك عايزك تكون فايق عشان المحاضرة فيها كم معلومات كبير، فشايك وقهوتك ومذكراتك ويلا بينا. نبدأ محاضرة النهاردة وزي ما اتفقنا الجولة الأخيرة معسكر في التاريخ 4 محاضرات. يعني حضرتك النهاردة المحاضرة الأولى هيبقى فيه الثانية والثالثة والرابعة. النهاردة المحاضرة الأولى هنتكلم فيها عن الحضارة اللي أقيمت في بلاد العراق وكمان فينيقيا. يلا بينا. مبدئيا هنتكلم مع بعضينا عن حضارة بلاد العراق. فين بلاد العراق؟ قال لك تمام بين نهرين، نهر دجلة والفرات. في تشابه بين الحضارة المصرية والحضارة العراقية في عوامل القيام والنشأة. ايه هي؟ ان مصر القديمة، حضارة المصرية القديمة بنيت على نهر النيل، وعندنا حضارة العراق بنيت على نهري دجلة والفرات، فالاتنين كانوا حضارات زراعية. الاتنين كمان بيتميزوا بحاجة مهمة جدا اسمها الموقع المتميز. يبقى بص معايا كده، لما نتكلم عن عوامل قيام الحضارة في العراق، في تشابه بينها وبين مصر القديمة. في ايه؟ الأنهار، فالاتنين حضارات زراعية. نقدر نقول كمان الموقع المتميز. حلو الكلام يا حمادة؟ حلو الكلام، ماشي. فبص معايا تاني، لما نيجي نشوف الحضارة العراقية، هندرس أهم المدن اللي كانت موجودة في العراق. بس قبل ما ندرس أهم المدن أهو لازم نعرف الآتي: إن كان في حضارة عراقية عظيمة لا تقل عظمة عن الحضارة المصرية القديمة. بعد كده دخلنا فترة احتلال من مين؟ من الفرس، ثم اليونان. بعد كده رجع الفرس مرة أخرى إلى أن أتى الفتح الإسلامي فعاد استقلال العراق. يبقى بص معايا كده، في حضارة عراقية عظيمة، تمام. بعد كده احتلال من الفرس. الفرس دول كانوا فين؟ لما تيجي تشوف النهرين دول اللي العراق هنا، الفرس تمام في الشرق جنبهم على طول، فهم أقرب للفرس، جم احتلوا العراق. اليونان جت حاربت الفرس وخدت العراق منهم. رجع الفرس مرة تانية سيطر على العراق إلى أن أتى الفتح الإسلامي. هندخل مع بعضنا نتكلم عن أهم مدن العراق. بس واحنا بنتكلم عن مدن العراق هندخل على الPDF. أول حاجة السومريون، دي اسمها دويلات السومرية. عدة دويلات جنب بعضيها، أور ولج وسومر. دي مدن كل مدينة منهم مستقلة، لها حاكم خاص بها، تمام. كان بينهم تنافس
والتنافس ده حاجة كويسة، كان كل مدينة منهم بتزدهر عن التانية، لغاية ما دخل ما بينهم صراع. ابتدوا بدل ما كان تنافس شريف بقي في صراع، بيتخانقوا على الموارد اللي ما بينهم. وأول ما حصل ما بينهم الصراع حصل حضرتك حروب، ودي أدت إلى انهيار الدولة السومرية. يبقى الدولة السومرية انهارت بسبب الحروب بين الدويلات، وده نقدر نقول اسمه تناحر سياسي. حلو الكلام؟ حلو الكلام. يبقى هنا الدولة السومرية حصل بينهم تناحر، او الدويلات السومرية حصل بينهم تناحر سياسي، يعني حضرتك حروب ادت الى وقوع الدولة السومرية. بس قبل ما تقع كان في حدث بيحصل. ايه هو؟ ان في ناس جاية من شبه الجزيرة العربية، تعيش في العراق. الفترة دي ابتدت الدويلات السومرية تتخانق مع بعضيها. الناس اللي جايين دول استغلوا لحظة الضعف وابتدوا يكونوا دولة جديدة اسمها الدولة الأكادية. تمام. يبقى بص معايا كده، الدويلات السومرية دول أول الشعوب اللي سكنت العراق، دول حضرتك المواطنين الأصليين للعراق. تمام. هم أول الشعوب وأول الدويلات اللي أقيمت اسمها الدويلات السومرية، ودي أكتر ناس قعدت أو أكتر دولة استمرت هندرسها هي الدولة السومرية أكتر فترة. يعني إحنا مثلا عندنا الدولة السومرية، الأكاديون أو البابلية. مين أكتر دولة استمرت من حيث الوقت؟ هي السومرية، أطول دولة من حيث الوقت. تمام. قلنا أقاموا مدن المزدهرة، لجش وسومر وأور. تمام. كانت كل مدينة مستقلة عن التانية، كان بينهم تنافس. تمام. والتنافس ده حاجة شريفة، فكان في رقي، كان في تقدم، لغاية ما وقعوا ببعض، حاربوا بعض، ضعفوا، حصل انهيار. في الوقت اللي بيحصل فيه انهيار كان في ناس جاية من شبه الجزيرة العربية استغلت الانهيار ده وابتدت تقيم مدينة جديدة اللي هي اسمها الأكاديون أو دولة أكاد. ندخل مع بعضنا على دولة أكاد، وأنا عايزك تفهم الموضوع كحدوتة نستخلص منه بعد شوية معلومات. الدولة الأكادية مين أشهر ملوكها؟ واحد اسمه سارجون الأول، وده عمل حاجة مهمة جدا. مش احنا قلنا ان العراق كانت دويلات؟ ده عمل توحيد، تمام، للدويلات دي، وخلى العراق وحدة واحدة، وده اسمه نضج سياسي. طب مين من مصر عمل التوحيد ده؟ الملك نعرمر. فاحنا عندنا نعرمر، سارجون الاول عمل زيه توحيد القطرين، ده نعرمر، ده توحيد العراق. تمام. على يده العراق عرفت النضج السياسي. طب يبقى يجي يقول لك توحيد العراق او العراق كانت وحده واحده ايام الدوله السومريه؟ لا، ما كانتش وحده واحده ايام الدويلات السومريه. ده احنا بنقول اسمها دويلات سومريه، لان الدويلات السومريه كانت كل مدينه مستقله عن اختها، لها حاكم خاص بيها. لكن العراق عرفت الوحده لاول مره على يد سارجون الاول. تمام. ودوت في الدوله الاكاديه. الدوله مين؟ الاكاديه. حلو الكلام؟ حلو الكلام. طب ماشي. بعد سارجون الاول اتى بعديه ملوك اقوياء، فكانوا محافظين على الدولة الأكادية. بس بعدهم جه 4، خلي بالك اهو، 4 ملوك ضعفاء، وانهارت بعدها الدولة الأكادية. يبقى لما نستنتج مع بعضينا أسباب انهيار الدولة الأكادية: ضعف
الحكام. حضرتك المفروض في ايدك ورقة وقلم تسجل معايا، تكتب اللي احنا بنستنتجه عشان هيسألني في الحاجات اللي زي ديت. طب ايه هي اسباب انهيار الدولة او الدويلات السومرية؟ حضرتك التنحر السياسي او الحروب ما بين الدويلات، الحروب ما بين المدن، يبقى ده سبب او من اسباب انهيار الدويلات السومرية. لكن ده من سبب انهيار الدولة الأكادية، ضعف الملوك. قال لك بعد سرجون الأول جه 4 أقوياء فل الأكاد 100%، بعدها جه 4 ضعفاء، في ال4 الضعفاء دي الرابع راحت أكاد في داهية. أساسا برضو عايزك تعرف الدولة السومرية هم السكان الأصليين للعراق، ما جوش من حتة بعيدة، لكن الأكاديون جايين من شبه الجزيرة العربية. يبقى الأكاديون جايين من شبه الجزيرة العربية، واستغلوا الضعف اللي كانت فيه الدويلات السومرية وأقاموا أول مدينة. حلو، لناس جاية من بره، لناس جاية أول مدينة لناس جاية من بره. تمام. حضرتك لازم تعرف كمان إن الدولة الأكادية دي اللي حصل فيها توحيد للعراق على يد سرجون الأول. تمام. كمل مع بعضينا ونروح للدولة البابلية الأولى. اطلق عليهم هذا الاسم نسبة إلى بابل، لأن هم الدولة البابلية ديت كانت عاصمتهم بابل. أهو الدولة البابلية الأولى نسبة إلى العاصمة بابل. أشهر ملوكها حمورابي. حلو الكلام؟ حلو الكلام. حمورابي ده من أشهر أعماله وضع تشريعات. تشريعات بالإنجليزي يعني قوانين عشان حفظ الأمن في المدينة. طب مين اللي حط تشريعات عشان يحفظ الأمن؟ قبل كده احنا درسناه. حور محب، شبه حور محب في الحضارة المصرية. يبقى احنا قلنا سرجون الأول شبه نهارمر، لكن عندك حمورابي شبه مين؟ حور محب، لأن ده حط تشريعات عشان يحفظ الأمن وده حط تشريعات عشان يحفظ الأمن. بس حمورابي كان صايع شوية. بص الفيلم اللي عمله حمورابي. ادي حمورابي اهو، قال لهم بصوا ده حمورابي، قال لهم في إله اسمه شمش، ده جه وقال لي قوانين ملهاني، قال لي خلي الشعب بتاعك يطبقها. فانا القوانين بتاعتي ديت مش انا اللي عاملها، ده انا جايبها من الاله عشان يديها كده طابع ديني عشان يضحك علينا، فاحنا نقول ده حلال وحرام فننفذها. خلاص تمام. وابتدى كمان يسجل القوانين دي، يكتبها خلاص على ألواح من الطين. يجي يقول لك ايه هو سبب التسجيل؟ تخليد أعماله. ما حضرتك لو مش مكتوبة مش هنعرف القوانين، لكن هو كتبها عشان حضرتك الناس اللي بعديه يجي يقولوا ايه الحاجات المكتوبة ديت، دي قوانين عملها حمورابي، فنذكر اسمه، ده اسمه تخليد أعماله. تمام؟ يبقى انت عندك الدولة البابلية الأولى أشهر ملوكها حمورابي اللي عمل شوية قوانين زي حور محب عشان يحفظ الأمن والأمان. تمام. القوانين ديت سجلها على لوح من الطين. طب ليه سجلها؟ عشان يخلد أعماله. تمام تمام. حضرتك القوانين ديت كان في منها الاجتماعي، يعني بيحفظ الامن والامان زي ما قلنا والنظام في المجتمع. يعني مثلا حط قوانين للاطباء اللي المفروض ما يضروش مريض، للمهندسين المفروض ما يضروش حد يبنوا بيت كده ولا كده ضربة فوق دماغهم ما ينفعش. تم لا تضرب اباك، لا تخطف الاطفال. فكانت قوانين بتنظم الحياة الاجتماعية نواحي كتير. تمام. بص معايا، احنا دلوقتي بنتكلم على الدولة البابلية الأولى أشهر ملوكها حمورابي، ودي أهم أعماله اللي احنا هنقولها دلوقتي. حط قوانين عشان يحفظ الأمن والأمان. تمام؟ يبقى هنا حفظ الأمن والأمان من خلال إصدار مجموعة من القوانين.
اعاد اعمار مدينه بابل، بنى بابل تمام اللي هي العاصمه، وبنى اله معبد سوري للاله مردوخ، عمل له معبد، وابتدى بقى يحط القوانين ديت، كتبها على لوح من الحجر او من الطين عشان يخلد اعماله، وقال خلي بالك تمام الاله شمس هو اللي بعت لي القوانين ديت. مين الاله الشمس؟ اله الحكمه والعدل. كان عدد القوانين 282 ماده، وزي ما قلنا كانت اساسا مبادئ اجتماعيه بتنظم الحياه الاجتماعيه. بص، من يشهد زور تمام ويخطف الاطفال هنلسوعه في رجله بالنار، من يجري عمليه جراحيه تؤدي الى وفاه مريض هنقص له صابعه، تمام من قام بالسرقه او ضرب اباه ده تمام هنحطه في اوضه الفيران، من بنى بيتا ثم انهار فمات شخصا فيه هنحطه تحت البيت اللي انهار. خلصانه. يبقى حضرتك ابتدى يحط قوانين ينظم الحياه الاجتماعيه. تمام. ندخل بعد كده للدوله الاشوريه. جم منين بتوع الدوله الاشوريه دول؟ هاجروا من شبه الجزيره العربيه، شبه اكاد، الاكاديون. شبههم في ان هما الاثنين جايين من شبه الجزيره العربيه. تمام. تعال نحكي مع بعضينا كده. الدوله الاشوريه دول جايين من شبه الجزيره العربيه، واستقروا في العراق في الشمال، شمال العراق. هنتكلم بعد شويه كده عن حاجات تخص الشمال دي. تمام. اشهر ملوكهم سرجون الثاني. سرجون الاول كان اكادي، وده حضرتك اللي وحد العراق. سرجون الثاني ده كان اساسا شخص قوي كده، فبنى جيش قوي. وعايزك تعرف ان الدوله الاشوريه اهتمت بالجيش اساسا وغيرت نظام التجنيد. في ملك تاني مشهور في الدولة الأشورية اسمه سنحريب. سنحريب ده كان متناقض لأنه عمل عملين عكس بعض. بنى مدينة اسمها نينوي، وخرب مدينة اسمها بابل. يبقى حضرتك هو متناقض، بنى مدينة وخرب مدينة. حلو الكلام؟ سنحريب اعرفوا بكده تمام ملك عراقي ايام الدوله الاشوريه، حضرتك عمل فعلين متناقضين، بنى مدينه اللي هي العاصمه الجديده تمام نينوي، ودمر تمام العاصمه القديمه اللي هي بابل. حلو الكلام؟ حلو الكلام. الدوله الاشوريه كانت مشهوره بقوه الجيوش، وغيروا نظام التجنيد. زمان العراقي بيدخل الجيش امتى؟ وقت الحرب فقط، يعني مفيش حرب مفيش حد هيدخل جيش. لكن بعد الجيش الزامي، الناس كلها لازم تدخل الجيش، بس وقت الحرب فقط. لكن حضرتك جت الدوله الاشوريه في حرب مفيش حرب هندخل الجيش، فهنا الجيش كان مستمر. تمام. تعال نبص مع بعضينا كده على الدوله الاشوريه. يبقى الدوله الاشوريه جم من شبه الجزيره العربيه، سكنوا شمال العراق، واتخذوا من مدينة أشور عاصمة لهم. يبقى العاصمة بتاعتهم كانت أشور، عشان كده سميوا بالحضارة الإيه؟ أو الأشوريين. تمام. أشهر ملوكهم سرجون الثاني الذي كون جيشا قويا وبنى إمبراطورية عظيمة. جيش قوي يبقى فيه انتصارات. تمام. وصلت إلى العراق والشام ومصر، كل ده كان تحت سيطرة العراق. تمام. هنكتب كمان إن كان في ملك تاني اسمه سنحريب، وده كان فيه تناقض لأنه بنى مدينة وخرب مدينة. بس في معلومة مهمة، لم تدم الإمبراطورية الأشورية طويلا. ليه؟ لأن حضرتك الأشوريين كانوا مهتمين بالجيش والتجنيد. تمام. فكان في ظلم. يعني إيه كان في ظلم؟ يعني حضرتك الشعب ما فيش كده عدالة اجتماعية وتعالوا خدوا جزء من الموارد أو عيشوا كويس، إحنا أهم حاجة نبني الجيش. أنتوا جعانين موتوا، ما فيش مشاكل. كان في ظلم. فحضرتك حصل ثورات ضد القيادة في الدولة الأشورية، وده أدى إلى انهيار الدولة الأشورية. انهارت الدولة الأشورية، مهم ده. سبب انهيار الدولة
الأشورية. ايه سبب انهيار الدولة الأشورية حضرتك؟ ماشي، ثورات الشعب عليهم نتيجة الظلم. تمام. بطش بالشعب، تمام، قوة مفرطة بتستخدم ضد الشعب، فحضرتك الناس عملت ثورات، انتوا هتنفذوا القرارات غصب عنكم. فعشان كده بيقول لك ان انت تتعلم حاجة في يوم من الايام. لو كنت رئيس، فما ينفعش تستخدم سياسة القوة والشدة ضد الشعب، لازم تتعلم من اخطاء الاشوريين. تمام، ودي الحاجات اللي احنا اتعلمنا عليهم. بص، سياسة العنف والتدمير اللي اتبعها الاشوريون ادت الى تعدد الثورات على الحكومة. تمام، لانه زي ما قلنا هم اهملوا ثروات البلد وكانوا بيوزعوها عليهم، سابوا الشعب يضرب دماغه في الحيط. راح الشعب من كتر ما هم سايبينه ومستقلين فيه ابتدى يعمل ثورات وصار عليهم. وانهزمت وانهارت الدولة الاشورية. فل. ندخل بعد كده على الدولة البابلية. الدولة البابلية الثانية، كده في بابلية أولى وبابلية ثانية. البابلية الثانية ممكن نسميها الدولة الكلدانية. حلو الكلام؟ طب الكلدانيين دول جم منين؟ من شبه الجزيرة العربية، آخر القبائل التي هاجرت لشبه الجزيرة العربية قبل الإسلام، واستقروا في الوسط، واتخذوا من بابل عاصمة لها، عشان كده سموا نفسهم الدولة البابلية. بابل هي اللي كانت عاصمة. من أشهر ملوكهم نبوخذ نصر الثاني، ده كان من أقوى ملوك العراق عامة في كل العصور، لأن الراجل ده قدر يحكم أو يعمل إمبراطورية عظيمة وصلت لحدود البحر المتوسط. فل. بس حضرتك في الوقت ده حصل ان الفرس هجمت على العراق، وحصل احتلال، اول احتلال للعراق. عشان كده الدولة الكلدانية الثانية شبه العصر الانتقالي الثاني في مصر لما الهكسوس جم احتلونا. يجي يقول لك في تشابه بين العصر الانتقالي الثاني والدولة مين في العراق؟ الدولة الكلدانية او البابلية الثانية، لان هنا حصل احتلال من الهكسوس وهنا حصل احتلال من مين؟ من الفرس. فحضرتك في تشابه، وده اللي بيجي في الامتحان، الربط. زي ما قلنا سرجون الاول شبه نعرمر، الاثنين عملوا توحيد، ده لمصر ده للعراق. عندك حمورابي شبه حور محب، الاثنين عملوا تشريعات، ده في مصر وده في العراق. يبقى حضرتك الربط والتشابهات ديت مهمه. الدوله الكلدانيه او الدوله البابليه الثانيه حصل فيها احتلال زي العصر الانتقالي الثاني في مصر، ده احتلال من الهكسوس، ده احتلال من الفرس. الملك نبوخذ نصر الثاني قلنا اشهر ملوك الدوله البابليه الثانيه، شهر بالمهاره القتال. قلت لك وصل بالامبراطوريه بتاعته لحدود البحر المتوسط اهو، واصبحت العراق في عهده اكبر حاجه من حيث الارض والمساحه. تمام. عايزين نعرف كمان ان نبوخذ نصر الثاني كان ليه في العماره، ده هناخده بعد شويه الكلام ده، لانه بنى حاجات هنعرفها. خلاص؟ تمام. ندخل بعد كده على الحياه السياسيه والعسكريه. لما نيجي نتكلم على نظام العراق، احنا قلنا العراق دي كان دويلات، كل دويله مستقله بذاتها. فعشان كده هتعرف ان كل مدينه كان ليها حاكم، كل حاكم اهله ناسه عيلته، فما فيش حاكم واحد بيحكم العراق. ده حصل ايام الدوله الاكاديه، ومين؟ سرجون الاول هو اللي عمل توحيد للعراق. غير كده هنعرف ان العراق كانت عباره عن دويلات، كل منها ليه اسره حاكمه. بس في حركه عايزك تعرفها بقى. بص معايا كده، المدينه كان لها معبود، معبود يعني اله بالانجليزي. بص معايا، كانوا بيقولوا الاله ده هو الحاكم الفعلي للمدينه، بينما الملك هو الوكيل. فاكر حمورابي؟
ما قال لهمش انا الملك هحط القوانين، قال لهم الاله بعت لي القوانين وانا وكيله هنفذها. فحضرتك مين هو الحاكم الاساسي؟ تمام، المعبود او الاله. لكن الملك كان بيقول لهم انا الوكيل عشان يصبغ تمام اوامره بالصبغه الدينيه. تاني، انت حضرتك لما يجي يأمرك بني ادم ممكن حضرتك تمام تنفذ الكلام وممكن لا، لكن لما نقول لك الكلام ده كلام جاي من عند اله من عند ربنا هننفذه. كلنا بنخاف من ربنا تمام. فهو ده في اعتقادهم تمام. كانوا بيقولوا لهم ان اللي بيحكم واللي بيجيب القوانين ده الاله، ده المعبود او ده حضرتك الحاكم الاساسي، لكن عندك الملك ده اللي بينفذ كلام الاله، فده وكيله في الارض. ده كان الفكره اللي ماشيه بيها العراق. معبود المدينه هو الحاكم الاساسي، لكن الملك بمثابه وكيله. حلو الكلام؟ حلو الكلام. كان حكامها يطمعون في الاراضي المجاوره لهم لتوسيع امبراطورياتهم، وده اللي حصل وخلى الدويلات السومريه مثلا تقع في بعضيها. كل مدينه عايزه تسيطر على الاراضي اللي جنبها، طب المدينه دي عايزه تسيطر على الاراضي اللي جنبها، حصل ما بينهم صراعات، وده اللي ادى لانهيار الدوله او الدويلات السومريه. تمام. الجيش حضرتك احنا قلنا فيه حاجه اهو، ادي الجيش تقدر تقسمه لقبل الدوله الاشوريه وبعد الدوله الاشوريه. يعني ايه؟ قبل الدوله الاشوريه كان الجيش الزامي بس وقت الحروب بس. بعد الدولة الأشورية ما جت قالت لك الجيش إلزامي بس طوال الوقت. يبقى حضرتك الدولة الأشورية غيرت المدة مش الإلزامية، لأن قبل وبعد كان الجيش إلزامي، لكن الدولة الأشورية قالت لك والله في حرب ما فيش حرب، احنا لازم الجيش بتاعنا يكون متجمع وانت هتدخل جيش كده كده. قبل الاشوريه حضرتك ما فيش حرب، اديك قاعد في بيتكم مع بابا وماما بتجيب لهم العيش. تمام. جت الدوله الاشوريه حتى لو ما فيش حرب هتيجي عندنا يا حماده تعالى عايزينك تمام، هندخلك السكنات مع العساكر وهتبقى جندي مجند وهدان القط. حلو الكلام؟ حلو الكلام. ندخل مع بعضينا ونشوف اللي بعد كده. هتلاقي الحياه الاقتصاديه. بص معايا كده يا حماده، مفيش حاجه جديده هنتكلم عنها الا معلومه صغيره في الزراعه. حضرتك انت عارف ان العراق حضاره زراعيه، دي اساسا اسمها حضاره ما بين النهرين او ما بين الرافدين لانها بين نهر دجله والفرات. صح؟ صح. فحضرتك اكيد المورد الاساسي زراعه، استنتاج 100%. بس بص كده في حاجه عايزك تعرفها دي هنقولها بعد شويه. يا ترى كان عندهم محاصيل غير اللي عندنا؟ لا حضرتك المحاصيل الاساسيه حبوب قمح شعير فاكهه تمام. هتلاقيهم كمان ادام الزراعه هي رقم واحد فهتلاقيهم اهتموا بالمشاريع الزراعيه. يعني تعالى نعمل ترعه، تعالى نعمل سد. فهنا بص اهتمام بشؤون الري وحمايه ارضهم. نقطه عايز افسرها لك وكل حضاره هناخدها هنكبر شويه في النقطه دي. المصريين الاراضي كانت ملك الملك. صح، هو المالك. لكن العراق كان في عدالة شوية، فكانت الأرض ملكية خاصة، يعني ملك الأفراد. انت لو عشت ايام مصر القديمه فانت مش من حقك ان انت تملك اراضي لانك مش ملك. الملك هو اللي بيملك الاراضي كلها، هو بيوزع على حبايبه للكهنه السي، بس الارض ملك للملك بس. العراق حضرتك لا، كل واحد عنده جزء، يعني انا عندي فدان، انت ده عنده 2، ده عنده 3، فالاراضي ملكيه خاصه للافراد عادي مفيش اي مشاكل. دي تحطها معاك كده كفرق بين مصر والعراق في ملكية الأراضي. تمام. طب نروح على الصناعة.
اشتهروا بالعديد من الصناعات. مفيش معلومه جديده او حاجه يسالك فيها في الجزئيه ديت. اشتهروا بالعديد من الصناعات مثل الادوات الزراعيه، ادام هنزرع يبقى نعمل الادوات الزراعيه، ادام هنحارب وعندنا امبراطوريه لازم نعمل اسلحه ومنسوجات وحلي عشان الستات تمام اللي موجوده هناك. التجاره نشطت. بص احنا قلنا موقع متميز، يبقى اكيد في ازدهار للتجاره سواء خارجيه او داخليه. نشطت التجاره الخارجيه الى بلاد الهند وفارس والشام ومصر، وعرفوا المكاييل والاوزان. تضيف دي بقى للتجاره، دي مهمه. اشهر حاجه في العراق في التجاره انهم عرفوا المكاييل والموازين. عرفوا المكاييل والموازين، عندهم ميزان. تروح تشتري طماطم يقول لك بالكيلو مش بالحبه مش وخلاص. تمام. التواصل الاقتصادي، يا ترى كان في تواصل اقتصادي حضاري بين مصر والعراق؟ قال لك ايوه في. عرفنا ازاي؟ قال لك في الجيزه محافظه اسمها جرزه، مدينه اسمها جرزه سوري، لنا 4 اختام. الاربع اختام دول اساسهم عراقي. ايه اللي جابهم الجيزه؟ اكيد كان في بيننا تواصل حضاري، كان في بيننا شراء وبيع. فبص كده، كانت هناك علاقه تجاريه بين مصر وبلاد النهرين اللي هي العراق بالانجليزي. تمام. تدل الاختام الاسطوانيه الاربعه اللي عثرنا عليها في جرزه بمحافظه الجيزه ان كان في بيع وشراء ما بيننا. تمام. نروح لحاجه تانية، الحياه الاجتماعيه. حضرتك الحياه الاجتماعيه قسمت الى 3 طبقات. طبقه عليا دي فيها الملوك اكيد وكبار رجال الدوله ورجال الدين، دول توب 1. طبقه متوسطه وبص كده فيها الموظفين والتجار والصناع والضباط. موظفين وصغار الضباط لان كبار الضباط هنا. طبقه العبيد ودي شملت اسرى الحروب تمام والمستدينون، يعني يا اما واحد واخدينه اسير حرب يا اما واحد عليه فلوس. فعشان كده بص دي اسمها الطبقه الدنيا. تعال نتكلم عنها تفصيلا. الطبقه الدنيا فيها فئتان اساسيتان، اسرى الحروب، فيها مين كمان؟ المتدينين المستدانين. أسرى الحروب دول يعني جبناهم من حرب، وده مرتبط بالنظام السياسي. ما الحرب دي سياسة، مين اللي هيقرر ان احنا نحارب الرئيس؟ المستدانين دول اللي هو تم عليهم فلوس وده نظام اقتصادي. فلما يجي يسألني يقول لك الطبقة الدنيا مرتبطة بإيه؟ تقول له بالسياسة والاقتصاد. مهم الاستنتاج ده وتكتبه عندك يا حمادة. تمام. الحياة الدينية. جدك العراقي القديم كان بيعبد ايه؟ كان عنده تمام معبودين او الهين هما الاشهر. الاله انو، بص ده السماء، السماء انو السماء. الالهة عشتار دي ست، وادام ست قلت لك هتلاقي فيه لخبطه في الهرمونات متعرفش. فقال لك ربة الحب الله والحرب اخي. فاهم انت ازاي؟ حضرتك حاجتين عكس بعض. فهي الاله عشتار ديت ربة الحب والحرب، ست بقى هرموناتها هي كده. تمام. فاشهر الالهه في العراق انو وعشتار. انو رمز للسماء تمام، وعشتار الهه الحب والحرب. بص كده هم تاثروا بالمصريين القدماء جدا، وخاصه في البعث والخلود. يعني هم قالوا لك احنا هنموت وهنصحى هيبقى في حساب. بس خلي بالك جدك المصري القديم كان راسم تفاصيل يوم الحساب ده، يوم القيامه وهيعمل ايه وقلب وريشه تمام ومحكمه. العراقي كان بيقول لك احنا هنموت وهنصحى في حساب. ايه اللي هيحصل والله انا مش عارف. بص كده كان يوم القيامه مجهول بالنسبه له، مش راسم له تمام تفاصيل وخطه وهنعمل ايه. تمام. فده اسمه تاثر بالمصريين القدماء. عشان كده حتى هم بيدفنوا تمام موتاهم كانوا بيحطوا له ادواته واكله وشربه. هتموت فيه بعث وخلود، بس مش عارفين هنتحاسب ازاي. دي مجهوله عند العراقي، ودي فرق ما بين العراقي وجدك المصري القديم. المصري القديم ما يقولكش ما اعرفش اكيد، والمصري الحالي يقول لك اسال اي مصري كده عن اي حاجه تمام مش هيقول لك ما اعرفش، هيفتي. تمام.
في جزء مهم جدا. المعابد عندهم كان اسمها الزقورات. المعابد كان اسمها الزقورات. طب حضرتك الزقورات دي بنعمل فيها ايه؟ المعابد بيعبدوا فيها الآلهة بتاعتهم، بس يا ترى بس بيتعلموا، وشغالة اساسا بنسجل فيها العقود، بنعمل فيها حاجات كتير. فبص كده الزقورات تقام فيه الشعائر الدينية. معبد ده العادي يتعلم فيه الناس، مدرسة كمان توضع فيه السجلات والعقود. وتتويج الملك، يعني الملك لما يجي يتوج بيتوج في المعبد. دي سياسة، دي اجتماعي تعليمي، تمام. السجلات، تمام. دين، تمام. عايز اضيف معلومة هنا هنقولها بعد شوية، بس هقولها من دلوقتي. حضرتك عندك في الدويلات السومرية دول اللي اخترعوا الكتابة، اختراع الكتابة، حتى سميت الكتابة السومرية. بعد ما اخترعوا الكتابة كان المعبد اللي هو الزقورات ده بنعمل فيه 3 حاجات بس: تتويج الملك، يتعلم فيه الناس، تقام فيه الشعائر الدينية. لما اكتشفنا الكتابة وتعلمناها ابتدينا نسجل ونكتب السجلات والعقود. فيجي يقول لك تمام بعد تعلم الكتابة زادت وظائف الزقورات. ايوه، تروح تختار ان تم فيه بعد ما تعلمنا الكتابة بقينا نكتب السجلات. يجي يقول لك مين المدينة اللي كان ليها دور في ان المعبد يزيد مهامه؟ تقول له السومريون. يبقى الدويلات السومرية، لان هم اللي اكتشفوا الكتابة. المعبد كان ليه 3 ادوار، بقوا 4، بقينا نسجل العقود. فدي جزء مهم. تواصل ديني بين مصر والعراق، وهنعرف حكاية جدك رمسيس الثاني. رمسيس الثاني راح يتجوز من العراق، تمام. العروسة اطلعي قولي شروطك. قالت لهم ده الملك، مش هقدر اطلب، ملك مصر كمان مش اي حاجة، بس انا عندي شرط صغير. انا هنا في العراق بعبد معبودة اسمها عشتار، وانا رايحة مصر بيعبدوا حاجات غير اللي انا بعبدها. رمسيس تتجوزني بس تاخد عشتار معايا، يعني تخليهم في مصر يعبدوا عشتار عشان انا الاقي حد بيعبد معايا عشتار. فراحت تمام رمسيس الثاني نقل عبادة عشتار الى مصر، تمام. يجيب لها اله وهو رايح، يدخلوا النار الجماعه دول كلهم. تمام. يبقى اسمه تواصل ديني بين مصر والعراق. ندخل بعد كده على الحياه الفكريه. قلنا الحياه الفكريه فيها اختراع الكتابه، واللي اخترع الكتابه السومريون، ولسه قايلين الحكايه ديت دلوقتي، تمام. بس الكتابه اللي اخترعوها السومريون اسمها الكتابه المسماريه، لانهم بيكتبوا تمام حروف شبه المسامير كده، مسمار واقف، مسمار تمام حاطط مريح شويه كده، تمام. مسامير بينحتوها على طين، لوح من الطين اهو. يجيبوا جريده كده يدببوها من قدام ويقعدوا ينحتوا على الطين. الادب كانوا بيعملوا قصص زي الاساطير، قصص بتحكي عن اساطير، ويقعدوا يحكوا ويهبدوا ويعملوا اساطير، مثل قصه الطوفان. قصه الطوفان دي اللي هي شبه قصه سيدنا نوح. العلوم برعوا في كثير من العلوم. بص الغالب زمان برعوا في الفلك، لان حضرتك بص التجاره هيمشي يروح مشوار هيرجع، تمام، بيراقب او بيعلم الطريق بالنجوم، تمام. فالغالبيه ابتدى من اول العلوم اللي يدرسها الفلك، تمام. فهنا الفلك حيث رصدوا النجوم والكواكب ووضعوا تقويما شمسيا، اللي هو تقويم الشمسي زي عندنا مثلا في مصر اللي هو الشهور ال 12، خلاص. وعلوم اخرى مثل الطب والهندسه، فهم برعوا في الكثير من العلوم. بس انا عايزك تعرف من الحياه الفكريه اهم حاجه فيها اختراع، تمام، السومريون للكتابه، تمام. الحياه الفنيه، نطلع لفوق. العماره. العماره ظهرت في الدويلات الاشوريه او في الدوله الاشوريه. سنحريب اللي بنى مدينه نينوى او نينوي، خلاص. يبقى كده سنحريب اللي عمل مدينه اسمها نينوي. حلو. بعد تخريبه لبابل، مالناش دعوه باللي عمله دلوقتي في بابل، احنا خلينا بناخد الجانب الايجابي في العماره اللي هو بنى نينوي. وعندنا واحد تاني
اتكلمنا عنه، اسمه نبوخذ نصر الثاني، وده عمل تمام حدائق بابل المعلقه اللي تعتبر احدى عجائب الدنيا السبع، وبرج بابل الشهير. يبقى احنا عندنا لما نيجي نقول سيره العماره في العراق يطلع معايا سنحريب اللي عمل نينوي مدينه تمام، ونبوخذ نصر الثاني اللي عمل حدائق بابل المعلقه وبرج بابل الشهير. حلو الكلام؟ حلو الكلام. النحت والرسم حضرتك تميزوا بالدقه في النحت، وده بان على معابدهم اللي ابتدوا ينحتوا فيها انتصاراتهم العسكريه ويسجلوها. تمام. حاجه تانية عايزك تعرفها، كانوا بينحتوا دايما حاجات شبه ابو الهول كده، اللي هو راس اسد وجسم انسان. هم كانوا بيعملوا حاجه اسمها السيران المجنحه، ثور وليه جناحات، راس ثور وجناحات وحاجات كبيره كده، واحنا اتعلمناها منهم. بس في المقابل احنا علمناهم يعملوا الهرم المدرج. يعني يا كابتن يا عراقي ممكن تعلمني انت بتعمل الثور ابو جناحات ده ازاي؟ قال لي اعلمك، بس انت بتعمل اهرامات مدرجه هناك، ممكن تعلمها لي ازاي؟ علمناه وعلمنا. وده دليل على ان في تواصل ثقافي فني بين مصر والعراق. حلو الكلام يا حماده؟ حلو الكلام. يعتبر خلصنا الجزء الاول في الشرح من محاضرتنا اللي اتكلمنا فيه عن الحضاره العراقيه. نفسك كده وشايك قهوتك عصيرك اي حاجه عشان هندخل على الجزء الثاني، الحضاره الفينيقيه. الحضاره الفينيقيه. بص يا حماده تعالى نعرف شويه حاجات كده. دي العراق، حلو، هنا البحر المتوسط، حلو حلو، هنا مصر، هنا كده اليونان مثلا يعني. هنا كده الفرس. دي العراق يا حماده اول احتلال جالها من الفرس، فجالها من ناحيه الشرق. تاني احتلال من اليونان، فجالها من ناحيه الغرب. اليونان لما جايه العراق كده تمام هي رايحه ناحيه الشرق، بس العراق لما تيجي تقول اليونان بالنسبه لها ايه؟ غرب. بس اليونان تعتبر تاني احتلال، بس اول احتلال اوروبي او غربي، لان دي مش اوروبا، دي اسيا، ايران. تمام، ما علينا. سجل المعلومات دي عندك. ادي اهو البحر تاني. فين بقى فينيقيا؟ اهي على سور وحدود البحر المتوسط. هتلاقي مدنها هنا كده، بص كلها على البحر كده، كلها تمام واجهه بحريه. تمام كده. في مدينه لجوه شويه، دي مش على البحر، بس اغلب مدنها زي ما انت شايف كده. فبما انها كانت على البحر ده اثر في شخصياتهم. يعني ايه؟ يعني حضرتك تمام اكيد بقوا امه بحريه. تمام، يعني ايه؟ يعني انت دلوقتي عندك ارض هتقول هشتري عربيه، هم عندهم بحر يقولوا هنشتري يخت، تمام هنجيب مركب، تمام. فعشان كده التجأوا للبحر، وخصوصا ان وراهم كده جبل، فهم مقفول عليهم، يجوا يبصوا لورا جبل، فهنا بحر. طب الجبل ده مش هيودينا حته، لكن البحر ده لو حطينا سفينه هنهاجر وهنروح وهنيجي وهنبيع وهنشتري. تمام. يبقى هنا الموقع الجغرافي ساعدهم ان هم يكونوا امه بحريه. هم يعتبروا اول امه بحريه عارفها التاريخ. ساعدهم في ده الموقع الجغرافي، الجبل اللي وراهم اللي سدد عليهم، البحر اللي قدامهم، وكمان كان عندهم اشجار، غابات. الغابات دي بيجيبوا منها الاشجار دي بيصنعوا منها السفن. فحضرتك بص كده، ربنا اداهم البحر والخشب اللي هيعملوا بيه السفن، يلا نصنع السفن ويلا ننزل، فبقوا امه بحريه. ماشي. هم بيلعبوا في البحر كان في قواقع هنا، كان فيها ماده حمراء. انت لما تروح تلعب في تعمل قلم يضرب في ايدك كده تلاقي ايدك بقت زرقاء. هما كانوا بيلعبوا في القواقع ايدهم بتبقى حمراء. ايه ده؟ دي صبغه ممكن نستغلها في الصناعه.
هم بقى كانوا بيصبغوا بها كل حاجة، لبسهم وأكلهم ووشهم وشعرهم وإيدهم ورجلهم فاضيين. بتوع اليونان برضو تمام على البحر كانوا بيطلعوا كده يشوفوا حالهم ويسترزقوا هم بالسفن. كانوا بيروحوا كده لغاية فينيقيا يبصوا إيه الناس الحمراء دي، الأهلي هيلعب مباراة تمام، يكونش هيلعب بيراميدز بكرة تمام، أطلقوا عليهم الشعب الأحمر، سموهم فينيكس. فينيكس تمام، الاسم ده جاي من اللون، الشعب الأحمر، ده سبب التسمية. عايزين نستنتج حاجات. اللي جاي من اليونان ده راح سمى الناس بتاعت فينيقيا دي تمام، سبب التسمية الناس اللي جايين بالسفن تتاجر، يبقى بسبب النشاط التجاري التسمية جت. حلو. والتسمية دي جت لهم منين؟ تمام، من غربهم. الناس اليونان تعتبر غرب فينيقيا، بسبب التسمية جه بسبب التجارة، والناس اللي كان بتتاجر معاهم موقعهم فين؟ في الغرب. حلو الكلام، دي استنتاجات تكتبها عندك. يبقى سبب التسمية هم أساسا قواقع حمراء صبغوا بها نفسهم. بتوع اليونان وهم رايحين يتاجروا معاهم قالوا مين الشعب الأحمر ده؟ ايه اليوم الحلو ده؟ مين الشعب الأحمر ده كده؟ حلو الكلام، سموهم فينيكس الشعب الأحمر. طب اليونان بالنسبة لفينيقيا فين؟ غرب، فالتسمية جات لهم من الغرب بسبب التجارة، جات لهم من الغرب. اكتب يا حمادة، كل ده مهم. تمام، بص معايا، دي كانت استنتاجات كده عايزين نعرفها مع بعضنا. الحضارة الفينيقية، أهمية الحضارة الفينيقية أو سوريا. أولا تعتبر مهد للديانات. بص كده، مهد للديانة اليهودية والديانة المسيحية، وكانت سبب في انطلاق نشر الدين الإسلامي. موقعها الجغرافي المتميز قامت بها العديد من الحضارات، مش الحضارة الفينيقية بس، لا ده كان في حضارة اسمها الأرامية والعمورية، بس أشهرها الفينيقية، عشان كده احنا هندرسها يا حمادة. تعال نشوف الفينيقيون. قال لك أول ناس استقرت على الشريط الساحلي. إيه هو الشريط الساحلي يا حمادة؟ هو ده، يلا هو ده كده، للبحر المتوسط. تمام. الحضارة الفينيقية سوريا وفلسطين ولبنان. أطلق عليهم الإغريق اللي هم اليونان فينيكس، يعني الشعب الأحمر، بالنسبة إلى الصبغة الحمراء اللي كانوا بيطلعوها من القواقع في البحر اللي بيلعبوا فيه، عشان ما كانش قدامهم إلا البحر، عشان في ظهرهم جبل، والموقع تمام الجغرافي والظروف الجغرافية اللي احنا حكينا عنها من شوية. تمام. أشهر المدن الفينيقية، تعالى نحكي مع بعضينا كده 5-6 مدن تمام، ونشوف تفاصيل كل مدينة. أول مدينة صيدا، دي أقيمت على لسان ممتد في الماء، وتعتبر مركز الزعامة. يعني ايه لسان ممتد؟ يعني حضرتك ادي البحر اهو، ده اليابس، في حتة يابسة داخلة لجوه كده والبحر مكمل، فهنا المية هنا، فهم جم على اللسان ده وبنوا المدينة، يابس داخلة جوه المية. تمام. شاطئ جليم في اسكندرية كده. واحتلت مركز الزعامة، يعني هي كانت رقم 1 بين المدن. صيدا. صور، سميت صور لأنها أساسا أحيطت بسور عظيم حماها من الاحتلال. نبوخذ نصر الثاني بتاع العراق في مرة من المرات قال لك أنا هاخد الجيش وراح أدخل فينيقيا، ما عرفش يدخل السور بسبب السور. تمام. ودي زعامة رقم 2 بعد صيدا، دي رقم توب 2. تمام، دي توب 1. تمام. عندي بعد كده جوبيل، وتيجي عند جوبيل وتكتب حبيبة المصريين، من أقدم المدن، ودي كان بيكون فيها المصريين، كانوا بياخدوا شنطهم ويروحوا يتاجروا، تعجبهم ويقعدوا هناك، فلقينا فيها أساسا تماثيل مصرية ومكتوب عليها أسماء مصرية. تمام. عايزك تعرف إن جوبيل دي تمام لقينا فيها أقدم أبجدية، لقينا فيها زي سومر تمام لما لقينا، أو الدويلات السومرية لما لقينا فيها الكتابة دي كمان. أوغاريت دي شبه طيبة، مركز الفن، النحاتين والرسامين واي حد كده تمام عنده فن هتلاقيه قاعد في أوغاريت. تمام. يا ترى كانت مركز الفن وثقافة فقط؟ قال لك لا، ده كان فيها ميناء للتجارة بيتملي ويفضى، ده دليل على كثرة، او هنا ده العربي اللي هو تشبيه بليغ والحاجات دي، فهنا بيتملي ويفضى يعني في سفن كتير رايحة جاية، يعني كانت مركز للتجارة ايضا. نطلع على مدينة تاني اسمها
دي المدن الفينيقية. قرطاجة دي بقى مش تبع فينيقيا، دي كانت هنا في تونس. هم لما عندهم سفن راحوا خدوا حتة الأرض دي استصلحوها وقال لك دي تبعنا. خلاص؟ دي تعتبر مستوطنة. تمام. قرطاجة ديت أساسا اهتموا بيها وبقت تنافس المدن الفينيقية نفسها. كان فيها نوعين من المواني، بحرية تمام حرب جيش، وبحرية تجارة. خلاص، فكانت من المدن المهمة جدا. تمام. اهو اسسها الفينيقيون بالقرب من تونس، تقدمت حتى اصبحت تنافس المدن الفينيقيه. كان لها نشاط تجاري، نشاط حربي، كان فيها مواني بحريه تعمل للجيش ومواني بحريه للتجاره. في مدينه تاني نعرفها اسمها بعلبك، بس دي كانت داخليه. اهو بعلبك دي كان فيها تجاره داخليه، دي مش على البحر، دي لجوه دي. تمام، دي مش بص على الشارع، دي من جوه الشقه محذوفه لجوه شويه. تمام. بما تفسر اتجه الفينيقيون للبحر، حضرتك هم اساسا موجودين على البحر، وراهم جبل، مفيش حاجه قدامهم مخرج الا مين؟ البحر. يبقى هنا وجودهم على شريط ساحلي ضيق محدود الموارد تجاه الجبال شرقا، وتوافر الاخشاب، في خشب وفي بحر، فابتدوا يبنوا السفن ويتجهوا الى ايه؟ البحر. طب احنا قلنا العراق كانت أقيمت الحضارة العراقية، هوب فرس احتلوها، يونان، فرس دخل تمام المسلمين وحصل فتح للعراق. هنا تمام الأول اللي احتل فينيقيا الإسكندر الأكبر، يعني يونان. مات، جت من نصيب السلوقيون في توزيع كده، بنوزع الإمبراطورية بتاعت الإسكندر، فجت فينيقيا من نصيب السلوقيون، حكموها السلوقيون. تمام. لغايه ما جت سيطرت عليها الرومان، الحضاره الرومانيه اللي احنا هناخدها. ثم بعد كده دخل في جيوش الجيش الاسلامي وحصل لها فتح وبقت ولايه اسلاميه. مظاهر الحياه او الحضاره الفينيقيه. الحياه السياسيه. فاكر لما قلنا في الدويلات في العراق كانت كل دويله مستقله؟ ده برضو كده في فينيقيا كل دويلة مستقلة. طب حضرتك ليه ما نبقاش ايد واحدة ويحكمنا واحد؟ كانت كل مدينة بتفكر في نفسها. انا اللي يشغلني بالمدينة اللي جنبي؟ ما انا دلوقتي تمام على البحر وهبقى مدينة تجارية ماليش حل. انا مش هنشغل بغيري، خليني في نفسي. فبص كده، كل مدينة اهتمت بنفسها، فما اهتمتش ان هي تاخد اللي جنبها معاها، فما حصلش تمام وحدة، ما عرفوش نضج سياسي. كانت المدن الفينيقية الشرقية من الناحية السياسية مستقلة عن بعضها، كل مدينة لوحدها، تهتم كل منها بمصالحها الذاتية. لما يجي يقول لك ليه ما عرفتش النضج السياسي، ليه ما عرفتش الوحدة؟ عشان المصالح الذاتية الأنانية اللي خالصة بكل مدينة. كل مدينة كانت تفكر في نفسها بس، يبقى بسبب المصالح الذاتية دي تحطها كده في مربع مهمة. تمام. كان التنافس سائدا بينهم، وكانوا يفضلون تمام الامان والاستقرار السياسي، كل واحد في حاله واحنا بنقفل على نفسنا من المغرب وننام، نرجع بحد تاني. حلو الكلام؟ حلو الكلام. وكان نظام الحكم عندهم شبه ديمقراطي. تعالوا نتكلم عن حاجه عايز اقولها لكم. النظام السياسي في فينيقيا مختلف، او كان نظامين. يعني ايه؟ يعني عندك الدول اللي في الشرق، المدن اللي في الشرق. مين المدن اللي في الشرق؟ صور وصيدا والمدن اللي احنا لسه متكلمين عنها. في مدينة في الغرب اللي هي قرطاجة، دي كان لها نظام سياسي ودي كان لها نظام سياسي تاني. يعني المدن اللي هنا كانت اساسا تعتبر ملك، خلاص هو اللي بيحكم، لكن دي كانت نظام جمهوري، كانت في انتخابات، فكانت دي افضل، فيها ديمقراطية، لكن دي كانت شبه ديمقراطي.
مفيش ديمقراطية. خلاص الانتخابات كانت هنا. يبقى عشان كده نعرف ان كان في نظامين سياسيين في فينيقيا. عندي اللي في الغرب، ولازم تعرف الاتجاهات، اللي في الغرب قرطاجة كانت جمهورية ولها انتخابات. اللي في الشرق المدن اللي هناك ديت اللي هي فينيقيا الأساسية كان شبه ديمقراطي لأن ملك ومفيش ديمقراطية أفضل ما يكون يعني. حلو الكلام. طب احنا قلنا ان اللي بيحكم ملك يرأس الحكم ويحكمها بالوراثة، ما كانش فيه انتخابات زي ما احنا قلنا في الشرق. تمام. وكانت سلطته مقيدة، كان يساعده في الحكم مجلس الشيوخ، دول المشرعين، دول اللي بيعملوا القوانين. مجلس النواب دول من الأغنياء. والكهنة رجال الدين. ومعنى ان الكهنة ورجال الدين لهم دور سياسي يبقى ده بيدل على عظمتهم او ان اللي كان في مكانة للكهنة. بص كده، رجال الدين كان لهم دور في إدارة شؤون البلاد، يبقى ده دليل على مكانتهم. دلل على مكانة الكهنة في الحضارة الفينيقية، كان لهم دور في إدارة شؤون البلاد. تعرف مجلس الشيوخ دول بتوع القوانين اللي بيعملوها، لكن النواب دول الأغنياء أرستقراط. الكهنة كان لهم دور في الحكم بيساعدوا. حلو الكلام؟ حلو الكلام. عرفت بعض المدن الفينيقية النظام الجمهوري دي اللي موجودة في الغرب اللي هي قرطاجة، والتي طبقت هذا النظام منذ نشأتها. فل. التواصل السياسي والعسكري بين مصر وفينيقيا. حضرتك تمام عايزك تعرف ان كان في تواصل سياسي وعسكري بين مصر وفينيقيا. ليه؟ بص معايا. قام المصريون القدماء بالعديد من الحملات العسكرية إلى سوريا ولبنان للسيطرة عليها، وجعلها وحدة واحدة تتمثل في خط الدفاع الأول على الحدود المصرية. يعني إيه؟ مش فاهم حاجة. هفهمك. حضرتك تمام؟ أدي مصر تاني، نرسم الخريطة أهو. هنا بحر أحمر وهنا دي. كل الاحتلالات اللي جت مصر كانت بتيجي من الحتة دي. هنا بحر حمينة، هنا بحر حمينة، هنا صحراء، لكن الحتة دي كده يدخلوا لنا هنا. الهكسوس جم من هنا. تمام؟ إسرائيل جايه لنا هنا في سيناء. فاهم؟ فالحتة دي نقطة ضعف، مش محمية بالحدود، لازم يكون في جيش بيدافع. تمام؟ فحضرتك فاكر انت عصر الدولة الحديث، أجدادك المصريين كانوا عاملين إمبراطورية، كان عندهم جيش قوي عشان يحافظوا على مصر آمنة. طب حضرتك الأعداء بيجونا من الحتة دي. تمام؟ نطلع كده شوية هنلاقي هنا فلسطين وهنا لبنان وهنا سوريا. أنا أسيب الأعداء يجولوا لغاية هنا وأحاربهم هنا ممكن ينتصروا، ولا أروح أنا حاطط حدودي وقواتي هنا أساسا هم ههزمهم في الحتة دي مش هيدخلوا مصر. فاهم؟ فاحنا كنا واخدين لبنان وفلسطين وسوريا ضايفينهم لينا مش عشان احنا طمعانين في خيراتهم، لا ده خط دفاع اول. احنا اعدائنا بيجولنا من الحته دي، اعدائي بيجولي من الشارع ده، فانا مش هستناهم جوه بيتي، ده انا هستناهم اول الشارع، هروح اول الشارع من بره واستناهم. حلو الكلام؟ ده اللي احنا كنا بنعمله. تعال نشوف ده تم ازاي. يبقى هنا قام المصريون بالعديد من الحملات العسكريه، راحوا قعدوا في لبنان وسوريا وفلسطين وعملوا تمدشم واقام الجيش هناك علشان حمايه مصر، تامين حدودنا. انشأوا العديد من القلاع والحصون الحربيه بها. تمام. بص كده بقى، في حاجه تاني قال لك اشترك الفينيقيون مع تحتمس الثالث في معركه مجدو. فل. رمسيس الثاني، يبقى هنا ده تحتمس الثالث، تم الفينيقيون حاربوا معاه مجدو. تم رمسيس الثاني قام بتعزيز النفوذ المصري في سوريا، وبعد المعاهدات التي عقدها مع الحوثيين ظلت المدن الفينيقية تحت السيطرة المصرية، يعني فضلت الحتة اللي احنا حاطين فيها الجيش تبعنا. راح كل ده في عهد مين؟ إخناتون اللي عمل ثورة دينية وابتدى يهتم بالدين، ساب السياسة. فينيقيا سوريا لبنان فلسطين احنا كنا واخدينهم تبعنا، استغلوا النقطة دي وسابونا واستقلوا. يبقى حضرتك ضاع السيطرة والهيمنة المصرية على الحضارة الفينيقية في عهد إخناتون اللي تفرغ لنشر دعوته الدينية. فل. الحياة الاقتصادية.
ادم اقتصاد، زراعه، صناعه، تجاره. تمام. حضرتك الزراعه وتربيه الحيوان، بص معايا. حضرتك لما تيجي تشوف الحضاره العراقيه فيها انهار وفيها ارض خصبه، مصر فيها انهار وفيها ارض خصبه. طب لما نيجي نشوف الحضاره الفينيقيه، ما جبت سيره انهار، وهي اساسا بقول لك وراها جبال. فعشان كده لازم تعرف لما نيجي نتكلم على الزراعه في فينيقيا، قله الاراضي الزراعيه القابله للزراعه. طب فابتدوا يعملوا ايه؟ يديروا الازمه دي ازاي؟ ابتدوا يزرعوا مصاطب في الجبال، زائد عندهم اراضي خصبه بس دي قليله. يبقى حضرتك هنا الحاجه ام الاختراع زي ما بيقولوا. ما عنديش اراضي زراعيه هنموت، لا ندور نزرع في حته تاني. زرعوا في سفوح الجبال، ده اسمه حسن تصرف. جدك الفينيقي كان عنده حسن تصرف في موضوع الزراعه دي. خلي بالك من اللي انا هقوله عشان مهم. بص، المصاطب اللي في الجبال زرعوا فيها اشجار، حلو. لكن الارض الخصبه دي زرعوا فيها القمح والحبوب اللي بتستخدم للطعام. تاني، الاراضي الخصبه كانوا بيزرعوا فيها الحاجات اللي هياكلوها، اللي هي القمح واللي هي الامن الغذائي. لكن السفوح دي كانوا عنب، تين، برقوق، تمام. هنا اشجار. فلازم تعرف كده الاراضي الخصبه قمح، لكن مصاطب الجبال دي للاشجار. تمام. حضرتك كان عندهم قله في الاراضي الزراعيه، فكان عندهم حسن تصرف، فصنعوا تم زرعوا مصاطب الجبال. ده دليل على حسن التصرف. فل. بص كده، اهتموا تمام بكل المساحات التي يمكن زراعتها. حولوا سفوح الجبال الى مصاطب صالحه للزراعه. زرعوا الحبوب في السهول اللي هي في الحتت اللي قابله للزراعه، لكن الاشجار في المصاطب. حلو. وادخلوا زراعه اشجار الرمان، وابتدينا نعمل شويبس رمان زي ما قلت لكم من اول الدوله الفينيقيه. قبلها ما كناش نعرف الا شويبس شعير بس. تمام. اهتموا بتربيه الابقار والاغنام والماعز، واشتغلوا بالصيد. طبعا صيد عشان في بحر فلازم نصيد، يعني شيء لزوم الشيء. الصناعه، بص يا حماده، هما كانوا بيصنعوا كل حاجه، ودي كان موجود في الحضاره المصريه والحضاره العراقيه. بس عايزك تعرف حاجه، الصبغه الحمراء اللي كانوا بيطلعوها والقواقع والالوان اللي انت عارفه ده، استغلوها في في صناعه الغزل والنسيج. احنا اساسا هنصبغ الالوان، هنصبغ الملابس اللي هنصنعها، فاهم؟ فكان عندهم ميزه في النقطه دي. صناعه الثياب المزخرفه، الصناعات الزجاجيه، تمام. الصناعات الفخار، مع ان كان عندهم طمي قليل بس كان في صناعات معدنيه، تمام. استخدموا النحاس والبرونز والحديد في صناعه الاسلحه. ادوات الزينه، ادوات الزينه دي موجوده في مصر والعراق وفينيقيا، هي المشتركه بين الثلاثه. لو سألك مين الصناعه المشتركه ما بين الثلاثه، عندك اهي ادوات الزينه. التجاره، ادام هنتكلم عن التجاره لازم تعرف ان كان في نوعين من التجاره عند الفينيقيين. تجاره خارجيه، ودي الدول اللي موجوده او المدن اللي موجوده على البحر، سفينه هيروح اي حته في العالم. وتجاره داخليه، التجاره الداخليه دي اللي كانت المدن الداخليه اللي بعيده عن البحر، ودي كان اساسا عندها، شفت انت كده، تجاره هتروح لشبه الجزيره العربيه، تروح لمصر، تروح للعراق. فكان في طرق داخليه ممكن يتاجروا من خلالها غير البحر. فتاني، تجاره بريه وبحريه، تمام. تجاره خارجيه وداخليه، الداخليه ما بينهم وبين بعض، خارجيه مع انحاء العالم، بحريه عن طريق البحر، داخليه من هي الطرق البريه. تمام. بص كده، سيطروا على تجاره العالم البحريه، هم اساسا اول امه بحريه. تمام. كانت المورد الاساسي عند الفينيقيين التجاره مش الزراعه. هم اساسا الزراعه كانوا يا دوبك بيعرفوا يوفروا احتياجاتهم، مش امه زراعيه، ما عندهمش انهار، ما عندهمش اراضي قابله للزراعه. قاموا بالنقل التجاري بين الدول الكبرى القديمه مثل مصر والعراق واليونان.
تخصص سكان المدن الداخلية اهو زي بعلبك في النقل البري واحتكروا القوافل التجارية، لكن في عندنا تاني دويلات أو مدن كانت على البحر المتوسط ودي اشتهروا بالتجارة البحرية. تخصص سكان المدن الساحلية في النقل البحري. قام الفينيقيون بتصدير موارد خام كالأخشاب، كنا احنا بنستوردها منهم، سنفر ولا 40 سفينة، المعادن من أقصى غرب البلاد، وأصباغهم الصبغة اللي كانوا مميزين بيها. يعدوا أول أمة بحرية في التاريخ، مين هما؟ الفينيقيين. ندخل مع بعضنا على التواصل الاقتصادي ما بين مصر وفينيقيا. حضرتك هنا لازم نقسم ديت لثلاث عصور. مبدئيا عصر الدولة القديمة، ده في مصر القديمة. سنفرو وال40 سفينة اهو اللي بعتناهم لفينيقيا علشان يحملوا الأخشاب. تمام، يبقى عصر الدولة القديم كان في تجارة ما بين مصر وفينيقيا، سنفرو. عصر الدولة الحديثة ورمسيس الثاني. عصر الدولة المتأخر وده كانت الأسرة 26 والملك نيخاو اللي استعان ببحارة من فينيقيا عشان نكتشف أسواق جديدة ولفنا حوالين أفريقيا. يبقى تقسمها عصر دولة قديم، حديث، العصور المتأخرة. ندخل مع بعضنا على الحياة الدينية. كانوا بيعبدوا إيه؟ حضرتك الفينيقيين كانوا بيعبدوا الظواهر الطبيعية، تمام؟ أو أهو زي ما أنت شايف كده، عبادة الظواهر الطبيعية، شمس، تمام، سحاب، قمر. كانوا بيعبدوا حاجة تاني اسمها قوى الخصب والإنماء، وهفهمها لك يعني إيه، تمام؟ وصوروا المعبودات على هيئة، تمام، بشر لهم صفات بشرية، بياكلوا ويشربوا ويناموا. يعني ايه قوى الخصب والنماء؟ حضرتك احنا لسه قايلين من شويه ان فينيقيا، سوريا ولبنان وفلسطين كان عندهم جبال، والجبال ديت بيجي الشتاء عليها تلج. تيجي في الصيف التلج ده بيسيح، هما بيشوفوا التلج وهو بيسيح من قوه الشمس، فكانوا بيعبدوا قوه الشمس مش الشمس. تمام. وكمان كانوا بيزرعوها فتنبت، فكانوا بيقولوا في قوه في الطبيعه بتخلي الجبال تنبت، زرع. فهم كانوا بيؤمنوا بقوة الشمس ديت وقوة الإخصاب اللي هي القوة اللي بتخلي الزرع يطلع. تمام. ندخل مع بعضنا ونفسر ده أكتر. المعبود أودونيس، وبص ده القوة المتجددة في الشمس اللي بيخلي التلج يسيح. عندي المعبود إيل، وده صاحب الكلمة الأولى والأخيرة في شؤون البشر الدينية، ده كبير الآلهة. عندنا المعبود بعل وعشتار، دول الاتنين متجوزين. ما احنا قلنا إن هم صوروا الآلهة في صورة بني آدمين أو بيعملوا صفات البني آدمين، بياكلوا ويشربوا ويتجوزوا. بعل وعشتار الاتنين دول كانوا رب الخصب والإنماء، دول لهم علاقة بالزراعة. وخلي بالك عشتار هنا وظيفتها اتغيرت، موجوده لكن وظيفتها اتغيرت عن العراق. يجي يقول لك اله كان موجود في العراق وفينيقيا ومصر، عشتار، تمام، وظيفته اتغيرت. عشتار برضه وظيفتها اتغيرت، كانت هناك حب وحرب، لكن هنا حضرتك انماء. ليه انماء؟ تخصص جوزها، لازم في جوزها اللي انت هتعمله انا معاك مش هسيبك. تمام. عايزك تعرف برضه ان حضرتك الفينيقيين كانوا بيؤمنوا بالبعث والخلود زيهم زي المصريين والعراقيين، لأن إحنا الأساس في الموضوع ده وأثرنا فيهم. ندخل على حاجة جديدة، المعابد. الفينيقيون اهتموا بالمعابد، بس في الأول كانوا عاملين معابد بسيطة. بعد كده اتأثروا بينا وببنايتنا للمعابد العملاقة، تمام، وهم تقدموا في الفن، تمام، والعمارة، فابتدوا يطوروا من المعابد بتاعتهم وتبقى أكثر عراقة. حلو الكلام. يبقى في البداية كانت بسيطة، بعد كده بقت أكثر تقدم. تمام. أهو التواصل الديني. حضرتك لازم تعرف إن كان في تواصل ديني ما بيننا وما بين فينيقيا، وده ظهر في إيه؟ ظهر حضرتك إن هما كانوا بيؤمنوا بالإيمان بالبعث والخلود. كانوا بيحطوا الميتين بتاعتهم الأكل والأدوات علشان لما يصحوا يستخدموها. وكمان كان عندهم حكاية شبه حكاية إيزيس وأوزوريس.
اللي هي تمام حضرتك زي ما بنقول كده صراع الخير والشر، بطل القصة الإله بعل. حلو الكلام؟ حلو الكلام. الحياة الاجتماعية زي ما قلنا في العراق، هنقول هنا كان في 3 طبقات. الطبقة الأولى السياسة، الحاكم، الملك، الوزير، كبار الكهنة، والكهنة كان لهم دور برضو زي ما انت شايف في الطبقة العليا. الثانية فيها الموظفين والتجار والصناع. الثالثة تمام حضرتك الخدم والعبيد. بص معايا تاني، عايزك تركز في الحتة دي. هنا كان في صناعة اهو، هنا كان في تجارة وأغنياء. يعني برضو التصنيف بتاعهم كان فيه حتة كده خاصة بالفلوس، اقتصاد. تمام. الحياة الثقافية، واحنا لازم تعرف حاجة مهمة. ادام هنتكلم عن الحياة الثقافية لازم تعرف ان فينيقيا كان الحياة الثقافية فيها اخترعوا لغة، مش لغة، بص كده تقدر تقول كتابة، رموز، بس الرموز المرة دي كانت حروف، فعشان كده سموها أبجدية. عكس اللغة المسمارية كانت رموز وخلاص، لكن دي حروف أشبه باللي احنا بنستخدمها أو بيستخدموها في اللغة الإنجليزية. يعني حضرتك عايزك تعرف إن فينيقيا عملت حروف هجائية، بعد كده خدتها الرومان وعملتها اللغة زي اللغة اللي احنا بنستخدمها دلوقتي، طورتها الرومان. يبقى كان ليها فضل في الناحية الثقافية أو الحياة الثقافية باختراعها للغة. اللغة ديت اللي تم اكتشافها في جوبيل، تمام، ولكن استخدمت بعد كده في التجارة. خلاص، يعني كان ليها دور في ان احنا نسجل المبيعات. زي حضرتك دلوقتي انا شغال في ماركت او سوبر ماركت او عندي اي تجارة، هقعد اسجل الحاجات اللي ببيعها وهقعد اسجل الحاجات اللي بشتريها عشان اعرف انا بكسب ازاي. يبقى حضرتك هنا الحياة الثقافية واختراع الكتابة كان ليها دور في الحياة الاقتصادية وبالاخص في التجارة. تمام. يبقى بص معايا كده، بما تفسر اختراع الفينيقيين للأبجدية لأنهم حضرتك كانوا عايزين وسيلة سريعة لتسجيل ما يبيعونه ويشترونه. يبقى حضرتك هنا تجارة ودول أمة تجارية. ما النتائج المترتبة على اختراع الأبجدية الفينيقية؟ حضرتك مش هيجي لك السؤال كده، بس حضرتك عشان تعرف المعلومة احنا صغناها في هيئة سؤال وجواب عشان حضرتك تستوعب المعلومة. ظهور الأبجدية الأوروبية الحديثة، لأن حضرتك احنا لما اخترعنا الأبجدية الفينيقية تم تطويرها لغاية ما حضرتك بقت الأبجدية الأوروبية الحديثة اللي انت بتاخدها دلوقتي، اللي هو الاي والبي إلى آخره. لأن حضرتك بعد ما فينيقيا عملت اللغة أو الحروف تم تطويرها في العصر الروماني واللي انتشرت في أوروبا كلها بعد كده. طب يا ترى كان في تواصل ثقافي ما بين مصر وفينيقيا؟ احنا قلنا التواصل الثقافي عن طريق جوبيل اللي لقينا فيها تمام حضرتك سجلات مدون فيها اسماء بالمصري، لقينا فيها تماثيل، تمام، لقينا فيها اساسا شعارات مصريه، المدن المصريه. بص كده، كانت جوبيل بمثابه منطقه مصريه يسكن بها جاليه من التجار المصريين، تمكنت من نشر الثقافه المصريه هناك. بص، كانوا الحكام يكتبون اسمائهم بالهيروغليفي، اتخذوا شعار ذات طابع مصري، تمام. فحضرتك تحس ان انت رايح مدينه في مصر. جوبيل تدخلها في فينيقيا كانك داخل مدينه مصريه. الحياه الفنيه، العماره، بص كده، القلاع والحصون والاسوار تعد من اعظم ما عرفه العالم القديم. وعندنا حضرتك تمام سور المدينه اللي اسمها سور اللي كان تمام حماها من الغزو والاحتلال. القصور مثل بقايا قصر ضخم عثر عليه في اوغاريد. يبقى اوغاريد ديت تمام زي ما قلنا كده قصور. سور اللي هي القلاع والحصون والاسوار. المعابد تدل على تمكن المهندسين من فنهم، لان حضرتك قلت لك المعبد كان بسيط بس بعد شويه بقى تحفه معماريه، يبقى ده دليل على تقدم مين؟ المهندسين في الفن بتاعهم. الفنون،
فن النقش والنحت تفوقوا فيه، ويبدو ذلك واضحا فيما عثر عليه من توابيت رائعة، تمام، رائعة النقوش. يبقى لما يجي يقول لك دلل على تميز الفينيقيين في النقش والنحت، تقول لهم تمام توابيت رائعة منقوشة بشكل جميل، تمام، يبقى بان ده في التوابيت. فن الصياغة زي الصاغة كده، يبقى دي تمام حضرتك ان احنا نشكل ذهب، نعمل خواتم. خلاص بص كده، صنعوا عقود اللي هو عقد مش عقد، خلاص، خواتم، اساور من ذهب وفضة واحجار ثمينة. يبقى الفنون حضرتك نقدر نقسمها لفن ونقوش، تمام، وفن الصاغة اللي احنا نصنع الاساور، تمام، الحلي الخاص بالستات. حضرتك كده هنبقى انتهينا من الحضارة العراقية والحضارة الفينيقية. كده احنا انتهينا من جزء الشرح. هندخل مع بعضنا نحل شوية على اللي احنا اخدناه عشان حضرتك نبقى شرحنا وكمان حلينا. يلا بينا ندخل على فقرة الحل. نبدأ مع بعضنا فقرة الحل. هنحل مع بعضنا شوية من بنك الأسئلة اللي خاص بالوحدة الثالثة. الوحدة الثالثة ديت بتتكلم عن حضارة العراق وحضارة فينيقيا اللي احنا لسه واخدينهم مع بعض دلوقتي. بص معايا كده، أي من الدول الآتية خالف ملوكها قواعد الحكمة والإدارة السليمة لموارد بلاد العراق القديم؟ الناس اللي خلفت الحكمة وما عرفتش تدير صح لأنهم حضرتك بدأوا بعدوان مع شعبهم هم الحضارة الأشورية. واحنا خدنا حتى منهم الدرس كده، بيقول لك لما تبقى رئيس عامل شعبك كويس، خلاص لازم يبقى عندك حكمة. سؤال رقم 2، نستنتج من تحليل معطيات الخريطة المقابلة أن المنطقة التي شهدت قيام أكثر من دويلة في بلاد العراق القديم، تمام، هي المنطقة. بص معايا حضرتك دي الخريطة لو أنت مش شايف، حلو الكلام، حلو الكلام. هنا أور ولجج، تمام، وسومر. هنا أشور، في النص كده بابل. فحضرتك أنهي حتة أقيمت فيها أكثر من دويلة؟ اللي هي الدويلات السومرية، ودي كانت موجودة في الجنوب. تيجي كده تشوف الجنوب أهي. اشتهرت فينيقيا بنشاطها التجاري الذي كانت تمارسه بكفاءة منقطعة النظير لعدة عوامل: استقرار وحدتها السياسية، علاقتها التجارية بالدول المجاورة، موقعها الجغرافي المتميز، احتكارها للطرق التجارية البحرية. أولا هي بقت ذات نشاط تجاري لموقع جغرافي متميز. ندخل بعد كده على السؤال رقم 4. تعد الطبقة الدنيا الأكثر عددا في مجتمع العراق القديم، وذلك لأسباب اقتصادية وثقافية، اقتصادية وعسكرية، عسكرية ودينية، دينية وثقافية. لما نيجي نحلل السؤال ده، حضرتك الطبقة الدنيا ديت اللي فيها أسرى الحروب وفيها الناس المديونين. أسرى الحروب يبقى حضرتك هنا دي نتيجة حرب عسكري، وناس مديونين ده اقتصاد، فعشان كده هنختار اقتصادية وعسكرية. سؤال رقم 5، يعد السبب الرئيسي وراء انهيار المدن والدويلات السومرية ببلاد العراق القديم النزاعات الداخلية فيما بينهم. ودي إجابة صحيحة، على طول هم اتخانقوا مع بعضهم فالدنيا باظت، معرفناش نصالحهم، انهارت الدويلات السومرية. رقم 6، يعد العامل الرئيسي في اتجاه الفينيقيين للعمل بالتجارة التأثر بالمناخ السائد، مظاهر السطح، التعليم الدينية، الموقع الجغرافي. حضرتك احنا قلنا هم التجأوا للعمل بالتجارة عشان ما قدامهمش الا البحر، وراهم حضرتك جبال، تمام، في اخشاب نتيجة الغابات موجودة، يبقى ده اسمه مظاهر السطح. تتمثل اهم العوامل التي زادت من مشقة النشاط الزراعي في فينيقيا طبيعة ارضها، ندرة مواردها المائية، موقعها الجغرافي، العمل بالتجارة، لا، طبيعة ارضها الجبلية. رقم 8، في ضوء المقولة المقابلة أي من الحضارات التالية لم تقف عند مرحلة النقل والاقتباس في الكتابة؟ يقول ويل ديورانت أن الحضارة نظام اجتماعي يعين الإنسان على الزيادة من إنتاجه الثقافي. من حضرتك تمام اللي اخترع كتابة فينيقيا وأخدها منهم الإغريق، اداهم للرومان، زود عليها كمان، فحضرتك الإغريق وفينيقيا. يعد العامل الأكبر في التزام أهل العراق القديمة بخصال الخير والابتعاد عن خصال الشر هو
الاعتقاد في البعث والخلود، الاعتقاد في الحساب بعد الموت، الحفاظ على وحدة البلاد، إصدار القوانين والتشريعات حضرتك اللي عملها حمورابي. كان للمعبد مكانة خاصة في نفوس العراقيين القدماء، فبجانب وظيفته الدينية كانت له وظائف سياسية وثقافية، تشريعية وعسكرية، تنفيذية واجتماعية، عسكرية واقتصادية. سياسية اللي هي تنصيب الملك، وثقافية اللي هي التعليم. تتشابه النظام السياسي للفينيقيين قديما مع النظام السياسي للأشوريين، السومريين، بابليين، الأكاديين. بص حضرتك في فينيقيا كان في مدن مستقلة، وده اللي كان عند السومريين. ساهم الفينيقيون في الكشوف الجغرافية في عهد الملك الفرعوني نخاو، لف حوالين أفريقيا. افتقدت المدن الفينيقية في شرق حوض البحر المتوسط نظام الحكم الديمقراطي الكامل لعدة عوامل أهمها: التأثر بالحضارات المجاورة، اشتراك الكهنة في الحكم، طريقة تولية الملك اللي كان حضرتك بالوراثة، فعشان كده ما كانش فيه ديمقراطية في الشرق، كان فيه ديمقراطية في الغرب في قرطاجة. اختفاء الهيئات التشريعية، لا هي جيم. تعد أكثر الصناعات إسهاما في الصادرات الفينيقية صناعة الملابس، الفخار، الزجاج، الآلات الموسيقية، الملابس الملونة المزخرفة حضرتك، الغزل والنسيج. انعكس تفوق بعض المدن الفينيقية في العمارة على قدرتها على التصدي للدولة الكلدانية. حضرتك هنا بنتكلم على سور ونبوخذ نصر الثاني. من مبادئ قوانين حمورابي معاقبة كل من يخطف الأطفال أو يسرق أو يجري عملية جراحية تؤدي إلى وفاة. ماشي. وفاة مريض. تدل العبارة السابقة على المساواة بين الطبقات، تنمية الجوانب الروحية، وجود ضوابط تحكم المجتمع، التأكيد على الإخاء في المجتمع. لا حضرتك دي قوانين بتحكمنا. كانت فينيقيا بمثابة بعدا استراتيجيا مهما لمصر من الناحية الشمالية الشرقية. سقطت هذه الحقيقة من حسابات الملك لساب فينيقيا أمنحتب الرابع هو أخناتون. اختلفت الحياة الدينية ببلاد العراق القديمة عن الحياة الدينية بمصر الفرعونية في بناء الذكورات، الاعتقاد في البعث والخلود، عبادة الظواهر الكونية، الوصول لتوحيد الإله. حضرتك هم ما عبدوش إله واحد، دي حصلت عندنا في عهد أخناتون. تعتبر أكثر فترات العراق القديمة حروبا داخلية فترة حكم الأكاديين، البابليين، الأشوريين، السومريون. طبعا هم دول اللي كانوا دويلات وبينهم حروب. يعد أبرز ما يميز حضارة فينيقيا بين الحضارات الشرقية القديمة موقعها، معتقداتها الدينية، نشاطها الاقتصادي، إبداعاتها الفنية. نشاطها الاقتصادي لأن في الغالب كانوا هم زراعة ودي تجارة. 21 تعرضت فينيقيا لمحاولة احتلال من الشرق على يد حضرتك الاحتلال اللي جالها من الشرق على يد السومريين ولا الرومان ولا المقدونيون ولا الكلدانيون. الكلدانيون نبوخذ نصر الثاني. وملاحظة الصورتين التاليتين نستدل على تمثال أبي الهول وصورة أشورية لتمثال مجنح. تشابه المعتقدات الدينية، تقديس الحيوانات، التأثير المتبادل بين الحضارتين. احنا اتعلمنا منهم الحاجات اللي براس إنسان وجسم حيوان. يدل وجود المعبودة عشتار عند العراقيين القدماء والفينيقيين والمصريين على تأثر الحضارتين العراقية والفينيقية بالحضارة الفرعونية، التواصل الحضاري بين هذه الشعوب، ولا وجود لغة واحدة تجمع تلك الشعوب ولا سمو تلك الحضارات إلى الوحدانية. لا ده تواصل حضاري لأن دي ملك واحد أو سوري إله واحد موجود في 3 حضارات. تعتبر مدينة عكا الصخرة التي تحطمت عليها آمال نابليون لاحتلال الشام في العصر الحديث لقوة حصونها. من خلال العبارة السابقة، مين أقرب المدن الفينيقية اللي حضرتك تحطمت عليها آمال نبوخذ نصر الثاني ومعرفش يحتلها لقوة السور بتاعها؟ سور. ظهرت أولى صور التفاعل الحضاري بين مصر وفينيقيا في المجال
الاجتماعي، العسكري، الاقتصادي، الديني. تمام. المجال الاقتصادي وقلنا من أول العصر القديم وسنفر وال40 سفينة. أدى اختراع السومريون للكتابة إلى الاهتمام بالصناعات الزجاجية، زيادة وظائف الذكورات، تمام، التواصل الحضاري مع مصر، استيراد ورق البرد من مصر. قلنا أول ما اخترعوا الكتابة زادت وظيفة جديدة للمعبد وهي تسجيل السجلات. حضرتك احنا هنقف مع بعضينا عند 26. بقية الأسئلة هتوصلك على المنصة بالPDF الخاص بالحل. حضرتك تمام. النهاردة انتهينا مع بعضينا من أول محاضرة. أشوفكم على خير في باقي المحاضرات. تاريخ ما تشيلش همه تاني. مع السلامة.